السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. المهم اليوم جبت لكم خبز طاجين ولا المطلوع، جبت لكم خبز تاع الكوشة en même temps، نقدروا نديروه يعني هكذا ولا هكذا كما حبيتو. l'essentiel جبت لكم خبز بلا تليك بلا تعب، ان شاء الله يخرج لكم هايل وفي رمشة عين ديرة. عندي 2 كيلات تاع الدقيق كما كنتو تشوفوا. الدقيق شوفوا ماشي رقيق كاع، كاين شوية فوق الرقيق، ماشي ديك اللي يجيك الفارينه، لا لا، اللي فوقو شوية. نحكمو 2 كيلات ونحكمو مغرفه كبيرة تاع خميره bien sûr تاع الخبز ومغرفه تاع السكر، ونحكمو 2 كيلات الماء. الماء يكون دافي، فوق الدافي شوية. نخلطوه كامل ونخلوه يخمر. ما تشوفوه هكذا جاري ما تخافوش منه، خلوه، غطوه وخلوه pendant واحد 15 minutes، 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة ي reposer شوية حتى يتفاعل، و en même temps هذيك الدقيق راهو شغل يندلك يدوب. نزيدو هنايا زراعة واش حبيتو عندكم، انا درت شوية سانوج، شوية حبه حلاوة ومغرفه تاع ملح، voilà كيما كنتو تشوفوني. ونزيدو نخلطو، والملح حسب الذوق، يعني كيما حبيتي تزيدي، ذوقي وشوفي انت و la quantité اللي عندك. l'essentiel نديرو 2 كيلات تاع فرينه، الكيله الاولى كيما شفتوني اللي دخلتها، والكيله الثانية bien sûr نروحو معاها بالعقل. ما jamais نديرو الحاجة هكذاك على غفلة parce que ça dépend، الدقيق بالك ما يشربش et tout و la pâte تكون مليحة. voilà كيما كنتو تشوفوا فيا نزيد بها، بصح انا خدات لي 2 كيلات يعني عبار. نكمل هكا، ما قلت لكم ما يتعجنش، غير نطموه برك حتى تكملوا الفرينة تاعكم. كي كملت طميتها كامل فرينه، جبت مغرفه تاع الزبدة ولا مارغاريني عندكم ودخلوها كشغل ت fouetter يو فيها برك، يعني دوروا la pâte، هذا ما كان، ما تعجنوا ما والو. شوف راني كشغل ندخل في الزبدة c'est tout، هذا ما كان، تسمى ما تعبوا ما والو فيها. كيما كنتو تشوفوا la pâte تاعي راهي هايلة. نحكموا دقيق bien sûr كيما نعرفوا كاع نقرصوا الخبيزات تاعنا. قلت لكم انايا هنايا درت زوج خبزات مطلوعات يعني في الطاجين، وزوج الاخرين درتهم في الكوشة. voilà bien sûr كيما تعرفوا كامل نقرصو نديرو دقيق فوقهم. تحبوا ديروا دقيق شوية خشين على هذاك اللي طيبنا به ولا داك هو، يعني غير هو هو ديروا به. شوفوا او يبان الدقيق تاعي ماهوش رطب، هذاك الرطب كامل. l'essentiel كي يخمر بعد ما خمر تاع الكوشة هذايا، نحكمو بخاخ بالماء نرشوه وندخلوه directement لل four. ال four يكون قوي وهو يكون في طبقه متوسطه. راح نطيب خبز طاجين en même temps في الطاجين كما كنتو تشوفوا، يجي ما شاء الله، يجي خفيف وطري بزاف وبنين. voilà هذيك هي البنه، هي الصح، يعني ما يجيكم معجن ما والو، يجي كلش هايل. déjà راهو الدقيق من قبل راهو déjà تشمخ بالماء شغل خدا هذاك المفعول ديالو طلع. bien sûr نحوشو الخبز تاعنا comme d'habitude كامل كيما الناس تعرف، نقلبو خبيزات تاعنا، والخبز تاعنا راهو واجد. شوفوا تاع الكوشة جا ما شاء الله، وتاع الطاجين تاني جا هايل. شوفوا خبيزات جاو الله يبارك، والله يجيك الشهادة يعني ما شاء الله. l'essentiel ان شاء الله تكون استفدتوا من حاجة زعما جديدة، بالك ماهيش جديدة بصح وشنو ما تعبش، يعني ما شاء الله ما فولا غادا نعتمد عليه. ça fait si longtemps ندير فيه و vraiment ما يتعب ما والو. نتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله، وعلاش لا لا تسيوه، ونقول لكم يوم ممتع ان شاء الله. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو اخر ان شاء الله.